قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أعزائي مشاهدي قناة مدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، التي نتحدث فيها عن صحابة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أعزائي المشاهدين، صحابي جديد من صحابة الحبيب صلى الله عليه وسلم، هو ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم، أمه أميمة بنت عبد المطلب، عمة الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه، وهو في ذات الوقت صهر رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن أخته زينب بنت جحش كانت زوجة النبي صلى الله عليه وسلم، إحدى أمهات المؤمنين رضي الله عنها، وهو أول من عقد له لواء الإسلام أو لواء في الإسلام، وهو بعد ذلك أول من دعي بأمير المؤمنين، إنه سيدنا عبد الله ابن جحش الأسدي رضي الله عنه وأرضاه. هذا الصحابي الجليل الذي كان من الذين أسلموا باكرا، إذ أسلم قبل أن يدخل النبي صلى الله عليه وسلم دار الأرقم، فقال العلماء: كان من السابقين إلى الإسلام. ولما أذن النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه بالهجرة إلى المدينة فرارا من أذى قريش بدينهم، كان عبد الله رضي الله عنه وأرضاه ثاني المهاجرين، إذ لم يسبقه إلى هذا الفضل إلا أبو سلمة رضي الله عنه وأرضاه، على أن الهجرة إلى الله تعالى ومفارقة الأهل والوطن في سبيله لم تكن أمرا جديدا على عبد الله بن جحش رضي الله عنه، فقد هاجر رضي الله عنه هو وبعض ذويه قبل ذلك إلى الحبشة. هاجر الهجرة الأولى إلى الحبشة، والهجرة الثانية إلى المدينة، لكن هجرته في هذه المرة كانت أشمل وأوسع، فقد هاجر أهله وذووه وسائر بني أبيه رجالا ونساء. القبيلة التي هو منها أو البطن الذي هم منه خرجوا كاملا، شيبا شبانا رجالا نساء صبية وصبيات، فكان بيته بيت إسلام وقبيلته قبيلة إيمان. وما انفصلوا عن مكة حتى بدت ديارهم خاوية حزينة كئيبة، وغدت خواء خلاء كأن لم يكن فيها أنيس من قبل، ولم يسمر فيها أو في ربوعها سامر. ولم يمض غير قليل على هجرة سيدنا عبد الله ومن معه حتى خرج زعماء قريش يطوفون في أحياء مكة لمعرفة من هاجر من المسلمين ومن بقي منهم. وكان في من هؤلاء الركب من سادات قريش أبو جهل وعتبة ابن ربيعة. فنظر عتبة إلى منازل وديار سيدنا عبد الله بن جحش هو وأهله، يعني منازل بني جحش، فرآها والريح تتناوح فيها والأبواب تخفق هي خفقا، فتأمل فيها ثم قال: أصبحت ديار بني جحش خلاء تبكي أهلها. فالتفت إليه أبو جهل وقال: ومن هؤلاء حتى تبكيهم الديار؟
تكبرا عليهم. ثم قام أبو جهل ووضع يده على دار عبد الله رضي الله عنه وارضاه، عبد الله بن جحش، أي سلبها واغتصبها، فقد كانت أجمل الدور من بين ديار بني جحش وأغناها، وجعل يتصرف فيها وفي متاعها كما يتصرف المالك في ملكه. بلغ ذلك الأمر إلى سيدنا عبد الله بن جحش رضي الله عنه وأرضاه، وأخبر أن أبا جهل قد استولى على داره، فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له الحبيب صلى الله عليه وسلم: ألا ترضى يا عبد الله أن يعطيك الله بها دارا في الجنة؟ فقال: بلى يا رسول الله. قال: فذلك لك. فطابت نفس سيدنا عبد الله ابن جحش وقرت عينه. عندما تترك شيئا لله، الله سبحانه وتعالى يعوضك خيرا منه، كما أخبر بذلك الحبيب صلى الله عليه وسلم: من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. فإذا تركت بيتا من بيوت الدنيا، دارا من دور الدنيا، فإن لنا في الآخرة وفي الجنة قصورا ونعيما لا ينفد. كيف لا؟ هذه التجارة الرابحة، حينما تشتري الآخرة لا تشتري الدنيا. نعم، نحن نعيش في الدنيا على أننا لن نخلد فيها، هذا الذي ينبغي أن يعيشه المسلم في حياته، أن نعيش في هذه الدنيا، نتمتع، نعم، نأكل ونشرب ونعمر الأرض، نعم، ولكن دون أن ننسى أو نتغافل عن حقيقة أننا في هذه الدنيا لسنا خالدين، إنما نحن راحلون، إنما نحن مسافرون في هذه الدنيا، ما هي إلا محطة نقف فيها بضعة من الزمن لننتقل إلى المحطة التي بعدها أو التي تليها، محطة البرزخ، القبر الذي سنؤول إليه، ثم محطة الآخرة، يوم القيامة الذي لا نهاية له، خالدين فيها، إما في جنة نسأل الله تعالى لنا ولكم أن نكون من أهلها، وإما في نار والعياذ بالله، أعاذنا الله وإياكم منها. ما كاد سيدنا عبد الله بن جحش رضي الله عنه وأرضاه يستقر في المدينة بعدما تكبده من نصب في هجرتيه الأولى والثانية، وما كاد يذوق شيئا من طعم الراحة في كنف الصحابة والأنصار بعدما ناله من أذى على يد قريش، أن يتعرض لأقصى امتحان شديد جدا ما عرف له مثيلا في حياته رضي الله عنه وأرضاه، وعانى أعنف تجربة لقيها منذ أسلم. نستمع إلى هذه القصة، ثم قبلها نصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم، فصلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رسول الله صلى الله عليه وسلم انتدب 8 من أصحابه للقيام بأول عمل عسكري في الإسلام، أول عمل عسكري في الإسلام سيقوم به 8 اختارهم النبي صلى الله عليه وسلم. كان من بين هؤلاء سيدنا عبد الله بن جحش ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم، وسيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه. ثم قال النبي عليه الصلاة والسلام: لأؤمرن عليكم، خاطب 8، لأؤمرن عليكم أصبركم على الجوع والعطش. ثم عقد لواءهم لسيدنا عبد الله بن جحش، فكان أول أمير أمر على طائفة من المؤمنين. أول طائفة تكون مجتمعة يعقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، لواء عسكري يقوم بمهمة، يعقد أول مرة، ويكون قائده سيدنا عبد الله بن جحش رضي الله عنه وأرضاه. والحبيب صلى الله عليه وسلم في حديثه حينما قال: لأؤمرن عليكم أصبركم على الجوع والعطش، هذا الحديث يستفاد منه الكثير. أول ما يستفاد منه أنه يجب حينما يكون هنالك جماعة، أيما جماعة تريد أن تذهب لأي مكان أو تقوم بأي عمل، من السنة أن يكون هنالك أمير يوجه هذه الجماعة ويلتجئ إليه باقي الأفراد.
ليكون هنالك انضباط، لا يكون هنالك فوضى أو تشتت في الآراء والأفكار، وإنما يكون هناك قائد أيا كان. حتى في مسائل المباحات، إن خرج شباب لرحلة، إن خرج لعمرة، إن خرجوا لسفر، إن خرجوا لطلب علم، قل ما شئت، مجرد أن يكون أكثر من 2 3 فما فوق، كان من السنة أن يكون هنالك أمير يقود هؤلاء الجماعة، ثم يكون هذا الأمير يأخذ المشورة أو المشورة من باقي الأفراد، ويرى ما يناسب من الأقوال ويقوم به. هذا من ناحية السنة. أيضا النبي عليه الصلاة والسلام حينما قال لأؤمرن عليكم أصبركم على الجوع والعطش، بمعنى أنه انتقى صلى الله عليه وسلم من رأى أنه أكف الناس أو أكفأ الناس ليحمل هذه الإمارة، أن يكون أميرا بينهم. فالذي يجب أن يكون أمير عليه أن يتحمل المسؤولية، سيكون حمل الجماعة عليه، ويكون أيضا هكذا متحملا لطعامهم، لشرابهم، لمؤونتهم، لمبيتهم، ماذا سيفعلون. كل هذه أمور يجب أن يرتبها هو ثم يوزع المهام. وهذا أيضا حالنا في مركز الدعوة الإسلامية حينما نخرج في سبيل الله سبحانه وتعالى في قافلة المدينة، فنكون جماعة فنتبع سنة النبي عليه الصلاة والسلام. مهما كان عدد الذين سيسافرون في سبيل الله للاعتكاف في مسجد، يجب أن يكون هنالك أمير يرتب لنا أمور الدروس، أمور الطعام، أمور الشراب، أمور الدعوة بين الناس. هكذا هذا هو هدي الحبيب صلى الله عليه وسلم. حدد الرسول صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن جحش رضي الله عنه وجهته، وأعطاه كتابا، وأمره أن لا ينظر فيه إلا بعد مسيرة يومين. أمر النبي عليه الصلاة والسلام. لماذا؟ لا يقول له لماذا، إنما كان قول المؤمنين كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. سمعنا وأطعنا. لا يقول لماذا يا رسول الله بعد يومين، لماذا ليس الآن، لماذا بعد غدا، لماذا ليس مساء. لا، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ينطق عن الهوى. اعرف مع من تتكلم، اعرف من تخاطب، اعرف أن الذي تخاطبه إنما يتكلم بوحي الله جل في علاه. هكذا كان يعلم ذلك الصحابة رضي الله عنهم ورضي الله عنهم جميعا. لكننا نحن في زمن كثر فيه الجدل وكثر فيه النقاش وكثر فيه يعني المناكفة، وما الدليل ولماذا وكيف وليت ولعل. لا، التسليم يا أخي، التسليم. من سلم سلم، من سلم سلم. فهذا كان حال سيدنا عبد الله بن جحش. عرف وجهته، أخذ الكتاب، وبعد أن أمره النبي صلى الله عليه وسلم أن لا ينظر إلى هذه الرسالة ويقرأها إلا بعد مسيرة يومين، مضى. فلما انقضى يومان على المسير مع أصحابه، نظر سيدنا عبد الله في الكتاب فإذا فيه يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا نظرت في كتابي هذا فامضي حتى تنزل نخلة بين الطائف ومكة. نخلة اسم مكان يقع بين الطائف ومكة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: حتى تنزل نخلة بين الطائف ومكة فترصد بها قريشا وقف لنا على أخبارهم. إذن تبين ما مهمة هذه الكتيبة. خرجت هذه الكتيبة سيدنا عبد الله بن جحش ليتجسسوا على أخبار قريش فقط لا غير، ليس عليهم أن يفعلوا شيئا آخر إلا هذا الأمر. وما إن أتم سيدنا عبد الله رضي الله عنه وأرضاه قراءة الكتاب حتى قال: سمعا وطاعة لنبي الله، سمعا وطاعة لنبي الله، تسليم. ثم قال لأصحابه الآن: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرني أن أمضي إلى نخلة لأرصد قريشا حتى آتيه بأخبارهم، وقد نهاني صلى الله عليه وسلم أن أستكره أحدا منكم على المضي معي، ليس إجباريا، ليس إلزاميا. فمن كان يريد الشهادة ويرغب فيها فليصحبني،
ومن كره ذلك فليرجع غير مذموم، لا حرج. من لم يرد أن يذهب معي في هذه المهمة التي أرسلنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فليرجع دون أن نلومه، لأن النبي عليه الصلاة والسلام أمرنا أن نخيره. فإذا بالقوم يقولون سمعا وطاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، إنما نمضي معك حيث أمرك نبي الله صلى الله عليه وسلم. فسار القوم حتى بلغوا المكان الذي أراد النبي عليه الصلاة والسلام، اسمه نخلة، وطفقوا يجوسون، يعني يدورون ويبحثون خلال الدروب ويترصدون أخبار قريش. وفيما هم كذلك إذ أبصروا عن بعد قافلة لقريش فيها 4 رجال فقط لا غير، قافلة فيها كم رجل؟ 4. وكانوا هؤلاء الرجال هم عمرو بن الحضرمي والحكم بن كيسان وعثمان بن عبد الله وأخوه المغيرة، ومعهم تجارة لقريش فيها جلود وزبيب ونحوها، كانت مما كانت تتجر به قريش. عند ذلك أخذ الصحابة 8 يتشاورون فيما بينهم، وكان هذا اليوم آخر يوم من الأشهر الحرم، آخر يوم من الأشهر الحرم. فقالوا إن قتلناهم فإنما نقتلهم في الشهر الحرام، وفي ذلك فيه ما فيه، يعني من إهدار حرمة هذا الشهر والتعرض لسخط العرب كلهم جميعهم. وإن أمهلناهم حتى ينقضي اليوم، لأن اليوم هو آخر يوم من أشهر الحرم، وإن أمهلناهم حتى ينقضي هذا اليوم دخلوا أرض الحرم وأصبحوا في مأمن منا. ما الحل؟ يقول العلماء فما زالوا يتشاورون حتى أجمعوا رأيهم على الوثوب عليهم وقتلهم وأخذ ما في أيديهم غنيمة. وفي لحظات قتلوا واحدا منهم وأسروا 2 وفر الرابع من أيديهم. هم كانوا 4، قتلوا 1 و2 أسروهم والرابع قد فر بجلده. أخذ سيدنا عبد الله رضي الله عنه وأرضاه وصحبه هذين الأسيرين والعير متوجهين إلى المدينة. فلما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم ووقف على ما فعلوه استنكره رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد الاستنكار، وقال لهم والله ما أمرتكم بقتال، إنما أمرتكم أن تقفوا على أخبار قريش وأن ترصدوا حركتها. وأوقف الأسيرين حتى ينظر في أمرهما، وأعرض صلى الله عليه وسلم عن العير فلم يأخذ منها شيء. عند ذلك سقط في أيدي عبد الله رضي الله عنه وأرضاه وأصحابه، يعني نزلت عليهم المصيبة. خلاص نحن الآن قد هلكنا. لماذا؟ خالفنا أمر النبي عليه الصلاة والسلام. نحن ظننا أن اجتهدنا وأصبنا، لكن النبي عليه الصلاة والسلام ما أمرنا بذلك. فوقع في أيديهم ما فعلوا ونزلت عليهم مصيبة كالصاعقة، وأيقنوا أنهم قد هلكوا. لماذا؟ لأنهم خالفوا أمر الحبيب صلى الله عليه وسلم. وزاد عليهم الأمر ضيقا أن إخوانهم المسلمين باقي الصحابة طفقوا يكثرون عليهم من اللوم ويزورون عنهم كلما مروا بهم ويقولون خالفوا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني الأمر صار حرج، صار الذي يلقاهم يلومهم لماذا خالفتم أمر النبي عليه الصلاة والسلام، بل إما أن يلومهم أو يعرض عن الكلام معهم أو السلام عليهم. إذن الأمر صارت محنة شديدة على هؤلاء 8، وقد ازدادوا حرجا على حرج حينما علموا أن قريشا اتخذت من هذه الحادثة ذريعة حجة. لماذا؟ للنيل من رسول الله صلى الله عليه وسلم والتشهير به بين القبائل. فكانت تقول قريش الآن جاءتها حجة، ماذا تقول؟ تقول إن محمدا قد استحل الشهر الحرام فسفك فيه الدم وأخذ المال وأسر الرجال. بدأوا يذيعون
بين القبائل أن محمدا عليه الصلاة والسلام يستحل الأشهر الحرم، والأشهر الحرم معروفة منذ زمن سيدنا يعني إبراهيم عليه السلام، وهي مقدسة عند العرب مع شركهم، لا يقاتلون فيها أحدا. فكان الأمر فيه زيادة حرج على حرج بالنسبة للصحابة أولئك. فلا تسل كما يقول العلماء، فلا تسل عن مبلغ حزن عبد الله بن جحش رضي الله عنه وأرضاه وأصحابه على ما فرط منهم، ولا على خجلتهم، كم خجلوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم لما فعلوا. ماذا يفعلون؟ ولما اشتد عليهم الكرب وثقل عليهم البلاء جاءهم البشير يبشرهم بأن الله سبحانه وتعالى رضي عن صنيعهم، وأنه أنزل على نبيه صلى الله عليه وسلم قرآنا. فنزل كتاب الله جل في علاه، نزلت آيات في كتاب الله سبحانه وتعالى تبشرهم بأن الله تعالى قد عفى عنهم. يقول العلماء: فلا تسل عن مدى فرحتهم، وطفق الناس يجتمعون إليهم، إلى هؤلاء الثمانية، يعانقونهم ويقبلونهم ويبشرونهم مهنئين، وأن الله تعالى قد أنزل فيهم آيات قد غفر لهم في كتابه العزيز. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فما هذه الآيات التي نزلت فيهم؟ إنها في سورة البقرة قول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. كلام الله جل في علاه نزل ليبشر الحبيب صلى الله عليه وسلم وتطيب نفسه صلوات ربي وسلامه عليه. فأخذ هذا بسبب نزول هذه الآية، قام النبي عليه الصلاة والسلام فأخذ العير وفدى الأسيرين ورضي عن صنيع سيدنا عبد الله بن جحش وأصحابه، إذ كانت غزوتهم هذه حدثا كبيرا في حياة المسلمين، فغنيمتها أول غنيمة أخذت في الإسلام، وقتيلها أول مشرك أراق المسلمون دمه، وأسيرها أسيراها أول أسيرين وقعا في أيدي المسلمين، ورايتها أول راية عقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم على يديهم، وأميرها أول أمير دعي بأمير المؤمنين سيدنا عبد الله بن جحش رضي الله عنه وأرضاه. طبعا هذه الآيات تتكلم مع النبي عليه الصلاة والسلام، تخاطب الحبيب عليه الصلاة والسلام بأنهم يقولون أنه استحل الشهر الحرام، فيقول الله سبحانه وتعالى: نعم قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام. لكن الله جعل كلاما أهم: إن حرمة الشهر الحرام والقتال فيه كبيرة عند الله، لكن عقب جل في علاه فقال: لكن إخراج أهله منه، أي إخراج أهل المسجد الحرام من مكة المكرمة أكبر عند الله من إيش؟ من القتال في الشهر الحرام. ثم أورد سبحانه وتعالى بعدها: والفتنة أكبر من القتل، هذه الفتنة التي تقوم بها قريش بقتل المسلمين وصرفهم عن دينهم، ففعلهم أقبح عند الله من أن يقتل رجل في الشهر الحرام. فكانت هذه الآية دليلا على رضا الله سبحانه وتعالى لما صنع سيدنا عبد الله بن جحش رضي الله عنه وارضاه مع أصحابه، وطمأنينة للنبي عليه الصلاة والسلام، بل وجاءت تنكيلا بأفعال قريش لما أخرجت أهل مكة من المسلمين، أخرجت الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم من مكة المكرمة وهجرتهم من ديارهم. ثم بعد ذلك كانت غزوة بدر، وبعد أن كانت غزوة بدر أبلى فيها سيدنا عبد الله بن جحش رضي الله عنه وأرضاه، يعني كريم البلاء
ما يليق بإيمانه رضي الله عنه وأرضاه. ثم بعدها جاءت أحد، فكان لعبد الله رضي الله عنه وأرضاه وصاحبه سيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما قصة لا تنسى، كانت بينهما قصة حقيقة لا تنسى. نترك الكلام لسيدنا سعد، هو الذي سيحدثنا ماذا حصل. يقول سيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وارضاه: لما كانت أحد لقيني عبد الله بن جحش وقال: ألا تدعو الله؟ فقلت: بلى. يعني جلس سيدنا عبد الله بن جحش وسيدنا سعد بن أبي وقاص لوحدهما، فقال: ما رأيك أن ندعو الله بما أننا في هذه الليلة وغدا عندنا معركة؟ فقال: بلى. فرفع سيدنا سيدنا سعد بن أبي وقاص يديه وبدأ يدعو. يقول: فخلونا في ناحية فدعوت فقلت: يا رب إذا لقيت العدو فلقني رجلا شديدا بأسه شديدا حرده أقاتله. شديدا حرده يعني غضبه، يعني رجل قوي شديد قوة وغضب، أقاتله ويقاتلني، ثم ارزقني الظفر عليه حتى أقتله وآخذ سلبه. يعني مكنني منه كي أقتله وآخذ سلبه. فسيدنا عبد الله بن جحش، يقول سيدنا سعد: فأمن عبد الله بن جحش على دعائي، ثم قال: اللهم. الآن من يدعو؟ سيدنا عبد الله بن جحش هو الذي يدعو الآن. اللهم ارزقني رجلا شديدا حرده شديدا بأسه أقاتله فيك ويقاتلني، ثم يأخذني فيجدع أنفي وأذني، يعني بمعنى يقطع أنفي ويقطع أذني، فإذا لقيتك غدا، أي إذا لقيتك يوم القيامة يا رب، قلت أي سألتني فيما جدع أنفك وأذنك، يعني تسألني يوم القيامة يا رب لما قطع أنفك وأذنك يا عبد الله، فأقول فيك وفي رسولك يا رب، فتقول لي صدقت. يعني أقول يا رب قطع أنفي وقطعت أذني في سبيلك يا رب وفي سبيل رسولك صلى الله عليه وسلم، فتقول لي حين ذاك صدقت. كان هذه الدعوة قبل ليلة من المعركة وهو صادق فيها. يقول سيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وارضاه: لقد كانت دعوة عبد الله بن جحش خيرا من دعوته، فلقد رأيته آخر النهار، يعني بمعنى آخر النهار وكانت انتهت المعركة، وقد قتل ومثل به، يعني جسده ملئ طعون وقطع من جسده، وإن أنفه وأذنه لمعلقان على شجرة بخيط. يا الله يا الله، صدق الله فصدقه الله، صدق الله في الدعاء وأخلص فيه فصدقه الله في الإجابة. سيدنا سعد يقول: رأيت قد مثل به وأنفه وأذنه قد قطعتا وربطتا في خيط وعلقتا على شجرة. هذا تنكيل رضي الله عنه وارضاه. فاستجاب، يقول العلماء: استجاب الله دعوة سيدنا عبد الله بن جحش فأكرمه بالشهادة كما أكرم بها خاله. من خاله؟ خاله سيدنا حمزة ابن عبد المطلب رضي الله عنه وارضاه. نحن قلنا أنه ابن عمة النبي عليه الصلاة والسلام أميمة بنت الخطاب، فخاله من؟ حمزة سيد الشهداء، حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنهما. فوراهما الرسول عليه الصلاة والسلام معا في قبر واحد. الله، دفن سيدنا عبد الله بن جحش مع خاله في نفس قبر سيدنا حمزة، فوراهما النبي عليه الصلاة والسلام معا في قبر واحد، ودموعه الطاهرة تروي ثراهما صلى الله عليه وسلم، تدمع عين النبي عليه الصلاة والسلام ويسقط دمع الحبيب عليه الصلاة والسلام على قبرهما المضمخ بطيوب الشهادة. رضي الله عن سيدنا عبد الله بن جحش وعن سيدنا سعد بن أبي وقاص وعن سيدنا حمزة، ورضي الله عن باقي الصحابة. إخوتي في الله، والله مهما تكلمنا عن صحابة الحبيب صلى الله عليه وسلم وتكلمنا عن إيمانهم ليس عن قصصهم فقط، لأن قصصهم ليست يعني فقط لكي نستمتع ونتلذذ بسماع القصص ونتسلى، إنما هي دروس
لمن أراد أن يتدبر ويتشبه، لمن أراد أن يكون له قدوة، فهؤلاء هم القدوة، هؤلاء هم القدوة الحقيقيون الذين يجب أن نقتدي بهم. ليس نجوم السينما ولا الأفلام ولا أبطال التلفاز وقل ما شئت من نجوم وهمية ليس لهم صلة بالله سبحانه وتعالى، إنما نجوم يصنعها الإعلام لتفتن الناس عن دينهم، نجوم يصنعها الإعلام لكي يتشبه بها الناس في ضلالهم وانحرافهم وبعدهم عن الله سبحانه وتعالى. هذا ما أرادوا لنا يا أمة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. العودة إلى القدوة، إلى القدوة الحقيقيين، إلى النجوم الحقيقيين، نجوم الهدى. هؤلاء هم الذين قال عنهم الحبيب صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. جعلنا الله وإياكم من الذين ساروا على هذا النهج الكريم واهتدوا بهدي صحابة رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا جميعا بصدق الإيمان وصدق الإخلاص وصدق العمل، إنه سميع قريب مجيب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة